تحذيرات هامة في السعودية وتحديدا في مناطق الجنوب، ومن أهمها جازان نتيجة حدوث عواصف رعدية رهيبة جدا تسببت بنزول آلاف الصواعق وأيضا بحدوث سيول جارفة. فقد ذكر المركز الوطني السعودي للأرصاد الجوية عن هطول أمطار غزيرة جدا إلى متوسطة على منطقة جازان وغيرها من مناطق المملكة، ونبه المركز إلى ضرورة أخذ الحيطة والحذر. لا إله إلا الله. الله. وقالت الأرصاد الجوية إنه ستهطل أمطار غزيرة طوفانية على مناطق مختلفة تتبع لمنطقة جازان، يصاحبها رياحا شديدة السرعة وانعدام كبير في مدى الرؤية الأفقية، وأيضا تساقط لحبات البرد، بالإضافة إلى جريان السيول والصواعق الرعدية على مناطق واسعة في المملكة. اللي ما عنده جيب بيروح فيها، هذا هو وقت الجيوب. أنصحكم كلكم نصيحة لوجه الله، خذوا سيارات جيوب. أشهد وذكرت الأرصاد أن هذه المناطق سوف تشمل بأمر الله أبو عريش وأحد المسارحة والطوال وصبية وحتى صامتة وضمد والحرث والدائر، بالإضافة إلى العارضة والعيدابي وفيفا وغروب ومركز الفضيحة. أشهد أن محمدا رسول وقد ذكر المركز أيضا أن الحالة هذه تستمر بمشيئة الله تعالى حتى يوم غد، وسوف تشمل أيضا منطقة الباحة. وقد حذر المركز من هطول أمطار غزيرة جدا على منطقة الباحة، وقال إنها ستكون مصحوبة بنشاط شديد في الرياح السطحية وأيضا انعدام كبير في مدى الرؤية الأفقية، بالإضافة إلى جريان للسيول وتساقط البرد على مدينة الباحة ومحافظات العقيق والقرى والمندق وبلجرشي وبني حسن والمخواة وأيضا الحجرة وغامد الزناد والأجزاء المجاورة لها.
أحبتي، إلى هنا نصل معكم إلى نهاية هذا الفيديو. في الختام نسأل الله عز وجل أن يحفظنا بحفظه، وأن يبعد عنا وعنكم كل مكروه، وأن لا يتوفانا إلا وهو راض عنا. كان معكم أخوكم محمود، تقبلوا تحياتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.